السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ واحد المعلومة بغيت نوصلها للناس اللي غيدفعوا في القانون اللي غيتحل في شهر 3 ديال اللي في ايطاليا. بالنسبة للناس اللي حاضرين في ايطاليا ولا الناس اللي غيدفعوا لهم عائلتهم اللي في المغرب، غيدفعوا لهم عائلتهم في ايطاليا، ما تعطيوش فلوسكم، راه كاينين النصابه بزاف. خاصكم تاكدوا الانسان اللي غيدفع لك يكون confiance وثقه وكتعرفوا مزيان. وبالنسبة للناس اللي من عائلة الناس اللي غيدفعوا، الناس اللي غيدفعوا لعائلتهم ولا شي واحد، خاصهم يتاكدوا مزيان من الشركة ولا من ال patron اللي غادي يدفع لي اللي غيدفع لهم. حقاش الا ما تيقاش الناس الاولين هما اللي غيتعزلوا، والناس كاملين اللي غيدفعوا راه ما يتعزلوش كاملين، غيتعزلوا منهم واحد الفئة الاولين. والاولين كاين واحد الشروط تيقلبوا، الا كان انسان تيخلص الضرائب ديالو وكامل هذاك الشيء عنده en règle، راه غادي يتقبل ال dossier ديالو. اللي ما تيخلص لا ضرائب لا والو، واخا يتقبل، يقلبوا يجيو يطرحوا هذاك، يلقاو داك ال dossier ديالو ما كاملش، راه غيضيع بنادم، يضيع فلوسو. ما تعطيو حتى شي واحد شي ريال، تتاكدوا من ان ال patron راه تا هو يكون ثقة وتيكون خلص القوانين ديالو. وحضيو راسكم، راه كاين نصابه بزاف.